على بالي كامل راكم حايرين واش ديروا فطور ولا عشاء. ارواحوا نشارك معكم واش درت انايا، بالك تدو فكره. اول حاجة بديت بها هي خبز الدار باش نخليه de côté يخمر. درت زوج كيسان تاع الحليب يكونوا دافيين مع مغرفه كبيرة تاع خميره تاع الخبز مع مغرفه تاع السكر، نحركهم كامل مليح. من بعد نزيد عليهم نص كاس تاع الزيت، حبه بيض وبياض بيضة، ونزيد نحرك. نزيد عليهم كاس تاع الفارينه مع شوية تاع الملح وكيس خميره كيميائيه، نحركهم غير شويه. من بعد نزيد زوج كيسان واحد اخرين تاع الفارينه ونبقى نخبط في العجينة تاعي مليح باش يدخل لها الهواء وتجيني خفيفة بهذا الشكل. وفي الاخير نزيد الكاس الرابع ونبقى نحرك. هنايا العجينة تبقى مطلوقه شوية، ما تكونش شايده روحها بزاف كيما راهو يبان في la vidéo. نغطيها ونخليها تخمر نص ساعة ونروح نوجد الفطور ديالي اللي درت انا هنايا طاجين تاع البسباس بالزيتون. حليت la cocotte تاعي، درت فيها شوية تاع الزيت، من بعد حطيت الدجاج يتقلى مليح. بعد ما يتقلى نزيد عليه حبه بصل كبيرة اللي كنت رحيتها ولا سكرفشتها، نزيد الملح، عود تاع قرفه صغير، المعدنوس، ونخليهم يتقلاو مليح. بعد ما يتقلاو نزيد عليهم الزيتون والبسباس ونخليهم تاني تيزيدوا يتقلاو. من بعد باش نمرق ونغلق la cocotte تاعي. الخبز تاعي بعد ما خمر هنايا نديرو في un plateau اللي يدخل في ال four، ندير يدي في شوية زيت ونجي نسقمو كامل من الفوق. هنايا الا تحبوها تجيكم هابطة ديروا un plateau كبير، الا تحبوها شوية طالعه ديروا un plateau كيما انايا. ندهنها بصفر البيض، ندير عليها شوية زريره من الفوق وندخلها طيب على 180 درجه من التحت، من بعد نحمرها من الفوق. وهنايا كنت قليت البطاطا اللي كنت قطعتها شوية خشينه، درتها في un plateau اللي يدخل ال four. من بعد درت فوقها كامل هذاك الجواز بعد ما طاب. الدجاج ديالي كنت حمرته في شوية زيت وزبده، زدته من الفوق وزدت عليها شوية fromage râpé ودخلتها لل four حتى يذوب هذاك الفرماج شوية. وهنايا الخبز تاعنا كان طاب، الريحة ما عندي ما نحكي لكم، جاي شهي. شوفوا هنايا يجيني طالع parce que نحبوه هكا، اللي تحبوا يجي هابط دير سنيوه كبيرة. الجواز ديالي بعد ما تجمر شوية في ال four وداب هذاك الفرماج نحيته، زدت عليه رشه تاع المعدنوس وشوية تاع القارص، وهكا الفطور تاعنا يكون واجد. قولوا لي دوكا ويلا عجبكم الوصفات وخلوا لي رايكم في les commentaires.